السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة مفيش نفسنا، مفيش ستات منافسنا ولا في رجالة منافسنا. النهاردة الجزء الثاني من حلقة أوجه الاختلاف ما بين مسلسل ما وراء الطبيعة ورواية ما وراء الطبيعة. بس قبل ما نبدأ الفيديو وقبل ما نقول الخلافات، الأول ندعي لإخواتنا والأهالينا في كل حتة يا رب، والمسلمين جميعا بالشفاء والصحة، وربنا ينعم عليهم بالشفاء والصحة الدائمة رب العالمين، وربنا يغفر لموتانا وموتى المسلمين جميعا، وربنا يحسن ختامنا جميعا. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وننزل نعمل لايك ونطلع عشان خاطر النهارده في مفاجآت كتيرة جدا. يعني من بعد حبيبتي ويا روحي بقى فين فردة الشراب يا ست هانم؟ لو انت الصادقة من بعد حبيبي وقلبي بقى فين المصروف يا بيه؟ النهارده يا جماعة الجزء الثاني من مسلسل أو أوجه الاختلاف ما بين مسلسل ورواية ما وراء الطبيعة. طبعا احنا اللي ما حضرش معانا الفيديو اللي فات هتلاقي فوق اللينك بتاع الحلقة اللي فاتت، وهتلاقي برضو في نهاية الفيديو هتلاقي الصورة المصغرة للفيديو الجزء الأول من ما وراء الطبيعة، عشان خاطر اللي حابب يعني يتفرج على الجزء الأول. احنا اتكلمنا في الجزء بس اختصارا سريعا كده، يعني كنا متكلمين في الجزء الأولاني إن المسلسل بيعرض 5 روايات من سلسلة ما وراء الطبيعة. قلنا ان الرواية اللي هي كانت العمود الفقري للمسلسل وهي رواية البيت، الموضوع بتاع شيراز، واتكلم عن النداهة وعن الجاسوم. دول اللي احنا اتكلمنا عنهم في الجزء الاولاني. الجزء التاني اللي احنا هنتكلم عليه النهاردة الروايتين الفاضلين او الروايتين التانيين اللي اتكلم عليهم المسلسل او عرضهم المسلسل. اول رواية معانا كانت رواية حارس الكهف، وتاني رواية كانت معانا لعنة الفرعون. طبعا لعنة الفرعون سبقت الأول، هو عرضها في حلقة بس. المشكلة إن في الحلقة ديت أو وجه بقى الاختلاف اللي هو من المسلسل للرواية، إن هو كانت هويدا تعبت ودخلت المستشفى وكانت بتموت، وده ما حصلش في الرواية. اللي حصل في الرواية ان هو فعلا كان هاجمها، وده كان لسبب، لان هو كان برضو زي ما كان ذاكر في المسلسل ان هو خد قطعة من البلورات او الحاجات اللي طلعت اثناء التشريح بتاعه، وهو اللي خدها ويعني هو نطت في علبة السجاير بتاعته، وده ما حصلش. هو فعلا هو خد واحدة عشان خاطر يحللها، وكان مخبيها او كان شايلها في علبة السجاير بتاعته، مش هي اللي نطت في علبة السجاير. وده اللي خلى الوحش او الشبح بتاع الفرعون ان هو يهاجمها في الشارع وهكذا. بس هي في الرواية ان هو لما هاجمها في الشارع مع تواتر الاحداث يعني راحت باتت عند واحدة صاحبتها لحد الصبح، وبعدين روحت البيت بتاعها. وطبعا هم كانوا في الوقت ده كانوا متهمين دكتور رفعت اسماعيل اللي هي الشخصيه المحوريه بتاعت المسلسل. هم كانوا متهمين ان هو يعني تم اختطافها، او هو ان هو فضل ان هي خلاه معاه او هرب معاها، لان هي كانت في الوقت ده كانت موجوده معاه. هو كان موعدها ان هو كان قاعد في القاهره، وكان رايح يقابلها في اسكندريه، ان هي كانت في الوقت ده كانت خطيبته. وبعد ما قعدوا مع بعض وكده، فحبت ان هي تاخد يعني تهزر معاه، فخدت منه علبه السجاير عشان خاطر ما يشربش تاني. طبعا كانت البلوره اللي هي طالعه من او الشيء اللي هو كان طالع من الجسم اللي كانوا بيشرحوه في علبة السجاير. فدي كانت بداية الموضوع. فطبعا هو وصلها لحد البيت وعرض عليها ان هو يطلع معاها فوق. هي رفضت، وهو مشى بالعربية بتاعته على اساس ان هو بقى يرجع للقاهرة، وهي حبت ان هي تطلع فوق. فقابلها اللي هو الوحش اللي كان بيعمل تتبع للشيء اللي كانت شايلاه في علبة السجاير. اول ما وصل القاهرة لقى صاحبه اللي هو كان السبب ان هما متعرفين، اللي هو السبب اللي خلاه دكتور رفعت اسماعيل يخطب هويدا، اللي هو صديقه الضابط اللي في اسكندرية اللي هو ظهر معاه في رواية آكلي لحوم البشر. هويدا تبقى اخت مرات صاحبه عادل اللي هو الضابط اللي في اسكندرية. ده بياخدنا ان هويدا كده ما كانتش موجوده مع اخواته زي ما كانوا، والعزومه والكلام اللي حصل ده كله، لان ده ما حصلش. هو اتعرف عليها في اسكندريه في روايه اكيد لحوم البشر، وما كانش لسه خطبها.
بالعكس هم يعني ما كانش حابب اساسا الموضوع ده هو. بس بعد كده في الروايات اللاحقه لروايه اكليل رحمة البشر تمت الخطوبه، من ضمنهم اللي هي روايه لعنه الفرعون. لعنه الفرعون. فطبعا صاحبه عادل ده اللي هو يعتبر يعني هو واخد، يعني صاحبه عادل ده هو مراته تبقى اخت هويده، اتصل بيه انت فين انت ازاي وهويده وده مش عارف. وطبعا حصل مشكله، وهو الدكتور رفعت اسماعيل ما يعرفش ايه اللي حصل. بعد كده كان لسه واصل من القاهره من اسكندريه، راجع اسكندريه تاني عشان خاطر يعرف ايه اللي حصل والموضوع ده ازاي. طبعا في الاحداث ديت زي ما قلنا ان هي راحت باتت عند صاحبتها، وابو صاحبتها جابها الصبح لحد البيت وعرف ويعني وقالت لوالدتها عادل جوز اختها على القصه، وعرف ان الدكتور رفعت اسماعيل ملوش دخل في الموضوع خالص وهكذا. بس عادل قال ان هو عايز يعني كده هيضطر ان هو يفضل بايت معاها لحد لما الموضوع ده يعني ينتهي. بعد كده صديق الدكتور رفعت قال له ان هو الحاجه اللي هي لقاها اللي طلعت من الجثه اللي كانوا بيشرحوها للعنه الفرعون او للفرعون ده، ديت اكيد في حاجه، فهو يعني اكيد في حاجه بيخليه موجوده معاها، بيخليه ان هو يعني يتتبعها. علاجه ايه؟ ان هو يحط يعني يعملوا حاجز ما بينهم وما بين الوحش ده او ما بين الشبح ده من العسل والبصل. هو ما بيقدرش يكتشف. فعلا هو فعلا تاني هاجمها تاني في البيت، بس كان دكتور رفعت اتصل بيها بسرعه وقال لها اعملي حاجز ما بينكم العسل والبصل. وطبعا عادل فعلا فوجئ ان الموضوع ده حقيقي، وبص لقاه كده فسمعوا كلامه وعمل الحاجز اللي هو حاجز العسل والبصل ده، وما قدرش الوحش يعملهم حاجه لحد لما دفنوا الفرعون من غير ما يرشحوه. ده بياخدنا لحاجه تانية، ان دكتور رفعت اسماعيل ما سافرش ليبيا عشان خاطر ان هو عايز يروح يجيب الزهره اللي هي عالجت هويده في المسلسل ده. ما حصلش، لان كده هويده اساسا في الاصل ما كانتش تعبانه، هو كان مسافر ليبيا سفريه عاديه جدا، يعني ما كانش لها اي غرض، هو مجرد ان هو كان مسافر. قابل هناك واحد ليبي، وقابل هناك بعد كده مع تواتر الاحداث كان من ضمن اللي قابلهم هناك دكتور ايطالي. ده حب ان هو يروح لهضبه اسمها هضبه تسيلي في ليبيا، واقنعهم، يعني اقناع كان شديد جدا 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 ان هم يسافروا ليبيا. كلامي ده معناه ان ماجي ما كانتش معاه، ولا دكتور لوي اللي هو صديقه ده كان معاه، ما كانش معاه خالص. هو كان اللي كان في الرحله ديت البروفيسور الايطالي، واللي هو الراجل اللي هو الليبي اللي كان موجود اللي قابله هناك في ليبيا. دول اللي قاموا بالرحله بعد ما اقنعهم البروفيسور الايطالي، يعني شبه اجبرهم ان هم لازم يسافروا معاه ايطاليا، لان هو كان عايز يروح الهضبه ديت. واستعانوا بالطوارق اللي هم الناس اللي موجودين هناك في الصحراء. بس كانت الرحله كانت عن طريق طياره، يعني مش عن طريق عربيات زي ما ظهرت كروات. وفعلا وكمان الطياره كمان وقعت في الصحراء وهكذا. وراحوا قبل يعني تواتر الاحداث زي بقى المسلسل، مش عايزين نكرر الاحداث، ولكن الوحش ما كانش غوريلا زي ما هم قالوا، ده كان حاجه تانية خالص. والطوارئ هم اللي كانوا بيساعدوهم، ما كانوش هم بيقولوا لهم لا ارجعوا وهكذا، لا هم كانوا بيساعدوهم، بس طبعا كان بالفلوس يعني. في الرحله ديت مات اللي هو الراجل الليبي اللي كان هو الوحش ده كانوا بيلقبوه هناك الوحش الكهف ده او حارس الكهف ده، كان بيلقب بالعساس. العساس قتل الراجل الليبي، وقتل اللي هو البروفيسور الايطالي، ونجا دكتور رفعت اسماعيل باعجوبه من العساس. دي كانت الاختلاف ما بين الروايتين. طبعا كده احنا اكتشفنا ان من مفاجأة من المفاجآت ان الموضوع بتاع هويدا ما كانش موجود خالص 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 في رحلة ليبيا، لان هو ما سافرش عشان خاطر يدور على النبتة خالص. وطبعا لوي اللي هو في اخر المسلسل اكتشف ان هو لوسيفر او الشيطان برضو ما كانش موجود في الرحلة. في المسلسل كان هو اللي كان موجود معاه في الرحلة. تعتبر اكبر مفاجأة الناس كلها هتستغربها دلوقتي اللي هم اتفرجوا على المسلسل وما تابعوش او ما قروش الروايات،
اكبر مفاجاه بقى ان ماجي اساسا مش موجوده في الطبيعه او مش موجوده في الحقيقه، لا هي مش موجوده خالص، لا هي موجوده، وان فعلا دكتور رفعت اسماعيل كان بيحبها وهي كانت بتحبه وكانوا عايزين يتجوزهم وهكذا، بس ما جاتش مصر، هي ما جاتش القاهره خالص. في الروايات دي ما لهاش اي وجود، لا في روايه البيت ولا في روايه حارس الكهف ولا في روايه النداهه ولا في روايه الجاسوم ولا في روايه لعنه الفرعون، مش موجوده خالص. هي ظهرت مع دكتور رفعت اسماعيل في روايه اسمها، او اسم الروايه كان وحش لخنس، ان هو كان هي من اسكتلندا وهو راح اسكتلندا وقابلها وقابل ابوها وافتكر قصه الحب اللي كانت ما بينهم، قصه الحب اللي كانت ما بينهم. بس كانت هناك بقى طبعا كانت قصه اللي هو الوحش اللي هو كان وحش البحيره، او كان اسم الروايه كان وحش البحيره. الروايه كان اسمها وحش البحيره، دي اللي ظهرت فيها ماجي وبره، يعني كان دكتور رفعت اسماعيل كان بره في اسكتلندا، مش هي اللي جت هنا، هي ما جاتش القاهره، ما جاتش مصر. وبعد ما الروايه ما خلصت حاولوا ان هم مثلا يعني احنا بنحب بعض، طب خليك وهنا نتجوز. قال لها انا مش هقدر ارجع يعني ابعد عن مصر، وفعلا سابها برضو ورجع مصر وتوالت الاحداث. يعني اكبر مفاجاه اللي هي ماجي اللي هي بتظهر من اول حلقه وهي اللي بتبقى موجوده هناك في البيت، وهي اللي شيراز بتتقمص او بتدخل بتتجسد في شخصيتها وبتكلمه. ماجي اساسا مش موجوده في الروايات ديت نهائي نهائي، لا موجوده في روايه البيت ولا النداهه ولا العساس ولا بقيه الروايات. هي ظهرت معاه في روايه وحش البحيره لما هو كان في اسكتلندا. دي كانت تعتبر اكبر مفاجاه من ضمن المفاجآت. تاني حاجه ان هويدا تبقى اخت مرات صديق رفعت اللي هو الضابط عادل اللي هو مقيم في اسكندريه، وموضوع الملك لعنه الفرعون ديت لما ظهر لها في اسكندريه مش في القاهره، وهي ما كانتش في القاهره، هي في اسكندريه ما كانتش في القاهره. لوي مش موجود كمان، او لوسيفر ما كانش هو اللي راح معاه ليبيا وهكذا. في الحاجات اللي ظهرت ديت الشخصيات ديت ادخلت على يعني هي موجوده في الروايه بس مش موجوده في الروايات ديت، هي ادخلت على الروايات دي. دي كانت اكبر مفاجآت موجوده في القصه، او موجوده في الاختلاف ما بين المسلسل وما بين الروايه. ماجي وهويدا ودكتور لوي او لوسيفر اللي احنا عرفناه بعد كده في اخر المسلسل. اجمالا يا جماعه المسلسل حلو جدا جدا جدا، اللي ما اتفرجش عليه يتفرج عليه. هتيجي تقول لي طب هم ليه غيروا، ممكن يكونوا ليه غيروا مثلا في الاحداث ديت، ليه ادخلوا من الشخصيات ديت وهكذا. هقول لك مثلا في حاجه اسمها الحبكه الدراميه، يعني هو شايف ان الشخصيات ديت وجودها في الطبيعه ان هي تتجسد، وان هي زي مثلا زي ماجي ان هي تتجسد وتيجي في الحقيقي او في القصه او في المسلسل ان هي تيجي القاهره وتقابل دكتور رفعت اسماعيل اللي هم كانوا بيحبوا بعض وتقابلوا. دي من حبكه المسلسل او من الحبكه الدراميه بتاعت المسلسل. ممكن ان هم كانوا عايزين يعملوا شويه اضافات او اختلافات ما بين المسلسل وما بين الروايه، بحيث ان اللي قرا الروايه مثلا زي واحد زي انا كنت قاري الروايات ديت ما يملش او يحس ان في اختلافات ما بين الروايه وما بين المسلسل. يعني هو مش واخدها زي موجوده في الروايه، هو بيعملها وخلاص، يعني بيضفي عليها شويه حاجات. طبعا في روايه البيت او في الروايات اللي احنا نداها والحاجات ديت، لحد الروايات ديت ما خلصت او لحد المسلسل ما وقف ما كانش دكتور رفعت اسماعيل ساب هو سابها فعلا بعد كده، بس مش في الروايات دي كانت اخر حاجه او اخر اللي احنا بنقفل بيها المفاجآت بتاعت الحلقه ديت، ان الدكتور رفعت اسماعيل ما سابش هويدا في مجموعه الروايات اللي ظهرت او الخمس روايات بتوعنا اللي احنا اتكلمنا عنهم. لحد الخمس روايات دول ما كانش دكتور رفعت اسماعيل ساب هويدا، هو سابها فعلا بعد كده. واتجوزت كمان في روايه بعد كده كان ظهرت فيها هويدا مع شخص تاني، كانت هناك او ظهرت في روايه تانية مع حد تاني ان هي اتجوزت وكانت حامل كمان. بس يا جماعه دي كانت الاوجه الاختلاف ما بين ما وراء الطبيعه كمسلسل وما بين ما وراء الطبيعه كروايه.
اللي اتفرج على المسلسل انا بدعو ان هو يقرا الروايه. فعلا الروايه بالنسبه لي انا شايف ان الروايه يعني اجمل من مش اجمل، هي يعني حاجه تخصني انا شايف ان احداث الروايه وتسلسلها، ولما تعيش جواها وتحس ان انت بتسمع صوت دكتور رفعت اسماعيل باحداثه وبطريقته وهكذا، يعني ما تقلش جمالا. لو قلنا ان المسلسل كان جميل فما تقلش جمالا عن المسلسل. الروايات ما تقلش جمالا عن المسلسل فعلا يعني. فاللي ما اتفرجش على المسلسل يتفرج عليه، اللي اتفرج على المسلسل ما قراش الروايه يتفرج يقرا سلسله الروايات هتعجبه جدا، وهيقرا كمان روايات اكتر من اللي جت في المسلسل. يا رب نكونوا يعني اللي اتفرج علينا عرف الفرق، وكان الفيديو كان خفيف وكان بسيط وكان واضح في النقطة اللي احنا اتكلمنا فيها. احنا كده خلصنا الفيديو، يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما ننساش بقى لايك حلو كده على الفيديو، واللي لسه ما شرفناش بالاشتراك يشترك في القناة ويفعل زر الجرس عشان خاطر يوصلكم كل جديد. في النهاية نقدر نقول لكم السلام عليكم.